الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ما شاء الله ما شاء الله. الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. سبحان الله جزاك الله أحسن الجزاء. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين. ما شاء الله يا سلام يا سلام. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. سبحان الله ما شاء الله. نعم ما قلت. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. حلوت حلوت. إن الأبرار لفي نعيم. زيد خير. إن الأبرار لفي نعيم. وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. سبحان الله يا سلام يا سلام. لله دره قارئا. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. ما شاء الله ما شاء الله. يا عين يا عين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ